مشاريعك المستقبلية؟ مشاريعي المستقبليه ان شاء الله، شنو نقول لكم، انا نحب l'animation وكاين بزاف des chaînes اللي m'ont proposé، كاين chroniqueur وكاين اللي m'ont proposé في l'animation، بصح تمنيت ما خير، شغل ما عجبونيش les concepts. انا عندي des concepts تاوعي. هذه côté animation. الى côté تمثيل، ان شاء الله الى كتب ربي عمل مغاربي ان شاء الله كبير، ان شاء الله الى كتب ربي. شنو نخرجوا من هذاك ال personnage تاع الشرير، parce que ماشي حتى وين يلصق فينا. C'est bon, on doit changer. حنا في ال domaine تاعنا، si on gère notre carrière، شغل تخدم rôle ومن بعد personnage موراه بدل، باش يحس المشاهد يعرف à peu près كاع les facettes تاعك. وان شاء الله ربي يوفقنا، pourquoi pas، علاش لا، ان شاء الله. الحاجة اللي يكرهها عادل؟ واش نكره؟ نكره par exemple اللي ما عندوش مبادئ، نكره الناس اللي ما عندهمش les principes، voilà. كي نقولوا ما كاش les principes، نقولوا الكذب، السرقه، l'escroquerie، كاع هاد الناس هذوما شغل c'est les plus détestés كاع. شغل الانسان اللي ما عندوش مبادئ niet، كيما يقولوا les Allemands. وش يقدر يقول لنا عادل عن بيع السيارات وكيا؟ السيارات، ما كي خبشتي في ال passé تاعنا ودخلتي لل CV و pénétr يتي بقوه كاع، الله يبارك، voilà. انا في ال passé كنت نخدم، j'étais comme commercial في واحد الشركه، ومن بعد juste après j'étais comme commercial عادي، ومن بعد وليت directeur d'agence في شركه multi-marques كبيره في l'Algérie، معروفه entre guillemets. هذه هي. وطموح، شغل toujours نحب ما خير ان شاء الله، وعلاش لا. مع او ضد نشر حياتك الشخصيه في السوشيال ميديا؟ حياه شخصيه، حنا الحياه الشخصيه la plupart du temps نقولوا انه c'est pas bien de faire montrer، كيما نقولوا حنا ال côté personnel تاع انا نشوفوا بزاف مشاكل على السوشيال ميديا غير من هذا le côté هذايا. قلنا لكم كاين كيما نقولوا حنا واحد le module spécial في la gestion de carrière واسمه gestion de carrière، يقول لك jamais jamais تمد ال côté personnel تاع حياتك، parce que يدور عليك، un de ces jours يدور عليك، voilà. هذه نصيحه مني لخاوتي في ال domaine هذا، même انا نتبع هذا كيما نقولوا هذه القاعده هذه. واش تقدر تحكي لي على بنت البلاد؟ Voilà، بنت البلاد c'est ma famille, toujours je le redis, je le dis, je le redis، خاوتي، حبابي، قاعدتك. بطولة جماعية أكيد، لأنه الفكرة والحكاية هي شغل البطولة تدور كاع على les acteurs، و même l'histoire en elle-même حاجة top. وإن شاء الله بنت البلاد ترواح يعجبكم كاع انتم المشاهدين. تمثيل ولا إعلام؟ Non, plus تمثيل bien sûr. عقلك ولا قلبك؟ هذه question piège, question واعره. Je pense عقلي، parce que كان تبع enfin في زوج شويه، parce que كان تبع العقل des fois القلب. ايا نقولوا العقل، هيا راح من الاخر العقل. كيفاش كانت تجربتك في l'animation؟ انت باينه بليك دخلتي قرعشتي bien، الله يبارك، voilà. Oui, je fais aussi de l'animation، وان شاء الله في القريب العاجل y a des propositions منهم ليه في des chaînes هكا باش نخدم في l'animation، mais ماهوش كيما نقولوا قد الطموح تاعي. انا حبيت plus du costaud كيما نقولوا. ان شاء الله pourquoi pas، علاش لا لا، mais عندي طموح كبير في هذا الميدان هذا تاع l'animation، وعلاش لا لا، pourquoi pas. نبدلوا ال mood شويه بالفقره السريعه. هل هذا هو العمل اللي دار لك ال buzz؟ اكيد، chaque واحد فينا. دوك انا في le rôle تاعي كشرير، le fait اللي سمعت صديقه لينا تخدم في الميدان هذا تاعنا قالت لك كي يكرهوك الناس c'est bon، تسمى معناتها راك اديت الدور. انا نقول رايك ونحترموه اكيد، ولكن احنا نحاولوا دائما نتقمصوا الشخصيه اللي يعطيها لنا المخرج بطريقتنا، parce que chaque واحد فينا يتقمصها على طريقته. وهذه هي، ان شاء الله تكون وفقنا ربي سبحانه في هذه الشخصيه هذه، وان شاء الله ادوار اخرى لما. وش رايك في جمله بالجياحه نديروا ال buzz؟ Non، المشكل دوكا احنا كان نناقشك في الامر هذا، شغل بالجياح نديروا ال buzz، لو كان décortiqu يو هاد la phrase، الجياح ما يديرش ال buzz، mais malheureusement في الاونه الاخيره الجياح ولا يدير ال buzz. كيفاش يدير ال buzz؟ ال buzz momentané بك، مؤقت، parce que انا jamais شفت واحد دار ال buzz بالجياح ومشات عليه وكملت la carrière تاعو. On les voit هاد الايامات، كاين كيما نقولوا حنايا. بكري في الستينات ولا السبعينات اللي نجح في السينما ما دارش بالجياح، دار بالعمل وتعب parce que عنده la qualité وعنده الموهبه. بصح دوكا بالجياح نعطي لك maximum la carrière تاعو elle dure pas بزاف، 6 شهور، 7 شهور. mais شوف تاع السينما تاع بكري، عندهم قريب 70 سنه، 80 سنه، مازال نحكوا عليهم. علاه؟ parce que ماشي بالجياح، بالعمل وب le sérieux وبالاخلاق والمبادئ اكيد. شفناك بزاف مع قمرة في.